الا مثلا خاصنا نصلحو قادوس ديال الماء وما بغيناش نحبسو الماء من ال vanne principale، اش غنديرو؟ كاينه واحد الطريقة زوينة بزاف كتسمى التجميد ديال الماء داخل القادوس. كيفاش كتخدم؟ كما قلت بسهولة، كيتحول الماء لداخل ديال القادوس لواحد السد ديال الجليد. كنديروا واحد الكلاب ديال التجميد حول هذاك الانبوب، كيكون مصنوع سواء من النحاس او من الفولاذ، ومن بعد كندخو واحد السائل cryogénique، يعني سواء CO2 سائل ولا الازوت سائل بدرجات ديال الحرارة سواء ناقص 78 درجه سيلسيوس ولا ناقص 196 درجه سيلسيوس على حسب الحاجة. الماء كيتجمد في البلاصة وكيولي واحد السد محكم بلا ما نحبسو الشبكة كاملة ولا ال système كامل ديال الماء. وحتى الا كان ال pression قوية، هذاك الجليد كيبقى واقف بلا ما يذوب لمدة ديال عشرات الدقائق، كافي باش يتصلح هذاك العطب. ومن بعد ما تسالي الخدمة كنخليو هذاك الجليد يذوب بوحدو. حل بسيط ولكن بواحد البرودة فعاله.